أهلا وسهلا بكم معنا في هذا اللقاء الجديد. صديق عزيز علي وهو من المتتبعين الأوفياء لهذه القراءات الشعرية في زمن الحجر الصحي اقترح علي قصيدة للشاعر الذي لم ينصفه الحب، بدر شاكر السياب، في قصيدته الرائعة ديوان الشعر. سيلقيها عليكم الدكتور محمد نخلي. يقول الشاعر في هذه القصيدة التي أهداها إلى مستعيرات ديوانه الشعري ما يلي: ديوان شعر ملؤه غزل، بين العذارى بات ينتقل، أنفاسي الحرة تهيم على صفحاته، والحب والأمل، وستلتقي أنفاسهن بها وتحوم في جنباته القبل. ديوان شعر ملؤه غزل، بين العذارى بات ينتقل. لما يحين النوح والشكوى كل تقول من التي يهوى، وسترتمي نظراتهن على الصفحات بين سطوره نشوى، ولسوف ترتج النهود أسا ويثيرها ما فيه من بلوى، ولربما قرأته فاتنتي فمضت تقول من التي يهوى. سيرينا ما لاقيت في حبي فيصحن يا للعاشق الصب، ولقد تسيل دموعهن على جنباته موصولة السكب. يا ليت قلبي من قصائده لترى الحسان الغيد ما قلبي، سيرين ما لاقيت في حبي فيصحن يا للعاشق الصب. ديوان شعري رب عذرائي أذكرتها بحبيبها النائي، فتحسست شفة مقبلة وشتيت أنفاس وأصدائي، فطوتك فوق نهودها بيد واسترسلت في شبه إغفائي. ديوان شعري رب عذرائي أذكرتها بحبيبها النائي، يا ليتني أصبحت ديواني، يا ليتني أصبحت ديواني، أختال من صدر إلى ثاني، قد بت من حسد أقول له يا ليت من تهواك تهواني. ألك الكؤوس ولي ثمالتها، ولك الخلود وإنني فاني. يا ليتني أصبحت ديواني أختال من صدر إلى ثاني. كم غادة شاهدت مخدعها ومضيت تسهر ليلها معها، قد هزها شوق لمعتسف أمس هواه يسيل أدمعها، فمضت تذيع إليك قصتها وتبت هما فل أضلعها. كم غادة شاهدت مخدعها ومضيت تسهر ليلها معها، قد هزها شوق لمعتسف أمس هواه يسيل أدمعها، فمضت تذيع إليك قصتها وتبت هما فل أضلعها. كم غادة شاهدت مخدعها ومضيت تسهر ليلها معها، ستعيش بين النور والعطر وتفر من صدر إلى صدر، فترى الثغور تعيد هامسة
ما فيك من فتن ومن سحر، والنهد يرمي الظل فيك على روض الخيال ومرقص الشعر. ستعيش بين النور والعطر، وتفر من صدر إلى صدر. يسمعن فيك أغاني الريف مترنما بحسانه الهيف. الماء يشكو للحرار هوى، والنخل في صمت وتعزيف. والليل والأنسام عاطرة، والزورق الغافي المجاديف تلقي مسامعها إلى الريف، يشكو غراب حسانه الهيف. سأبيت في نوح وتسهيدي، وتبيت تحت وسائد الغيد. سأبيت في نوح وتسهيدي، وتبيت تحت وسائد الغيد. أولست مني إنني نكد، ما بال حظك غير منكود. زاحمت قلبي في محبته، وخرجت منها غير معمود. زاحمت قلبي في محبته، وخرجت منها غير معمود. أأبيت في نوح وتسهيد، وتبيت تحت وسائد الغيد. ديوان شعر ملؤه غزل، بين العذارى بات ينتقل. أنفاسي الحرة تهيم على صفحاته، والحب والأمل. وستلتقي أنفاسهن بها، وتحوم في جنباته القبل. ديوان شعر ملؤه غزل، بين العذارى بات ينتقل.